احكي لي اسمك الثلاثي. ها؟ احكي لي اسمك الثلاثي. ها؟ احكي لي اسمك الثلاثي. انه قلت لها ضاغطهم بالفيس. وبالسناب. نوتيلا ضاغطهم بالسناب. وبالانستغرام نوتيلا ضاغطهم بالانستغرام. لا. لا شنو؟ رجل ابكاه القدر. يا عيني بتشوف. جرحوني. من امك. الاذوني. لك امه من امك. الخانوني. لك يا امه امك. نفسهم البتوني. حسبي الله ونعم الوكيل، راح استخدم وياه غير اسلوب. لا لا سيدي لا تضربني وما اصيح اخ. ما عاوزة تحكي والله. تتفل علي وما اصيح اه. قرة عين امك عليك. سيدي بس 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 انا وجهي الكلولوكس ما يتحمله. تقبل يسووا لي هنا اواه وهنا اواه وبعد ما ادري وين اواوات. انا كنت خايف من الاواوات. لا شكو سويت عملية خطف؟ سيدي انا الوحيد الماما وكنت محتاجة فلوس. الوحيد لامك، هاي دروبكم حتى تعين امك. لا. لا شو تسوي بين شنو هاي؟ عندي ظرف خاص وردت الفلوس. شنو هذا الظرف الخاص؟ سيدي طلعت لي حبايه بخشمي ورحت اسوي لها عملية تجميل بصالون اريتو. الله لا اله الا الله، يعني حبايه تطلع بخشمك تسوي عملية خطف؟ لعد اذا صار بيك ابو خريان شو تسوي؟